بسم الله الرحمن الرحيم. تحية طيبة. مواصلين معكم استعراض أحداث الساحة في السودان. وفي اللقاء ده حنتكلم عن تداعيات الخطاب الأخير لياسر العطا. وطبعا ياسر العطا بقى يحب الميكروفونات وبقى يخاطب خطاب في كل محل يمشي له، جزء منه خطاب تعبوي وجزء رسائل سياسية. لكن الخطاب الأخير ده حقيقة ياسر العطا انتقل فيه من مرحلة ياسر كاسات إلى ياسر خارجيات. والخارجيات دي طبعا نتيجة طبيعية للكاسات عادة، يعني لأنه الخطاب اللي قدمه خطاب غريب. أول حاجة هو في خطابه ده خاطب لجان المقاومة الشعبية، ولجان المقاومة الشعبية أو المقاومة الشعبية أنا ما أعرف ذاته عملوا لها لجان 200. المقاومة الشعبية هي عبارة عن تسليح أهلي لعضوية الحركة الإسلامية والمؤتمر الوطني المدنيين، وتسليح عشوائي للمواطنين بغرض المقاومة أو ما سموه بالمقاومة الشعبية. لكن الغرض الحقيقي هو إثارة الحرب الأهلية في السودان، وده مخطط لجأوا له بعد فشل ذريع للقوات المسلحة أو ما تبقى منها، اللي هي عبارة عن ميليشيات صارت للحركة الإسلامية وكتائب كرتي. بعد الفشل الذريع من تحقيق أي نتائج عسكرية لجأوا إلى هذا الخيار، أسسوا جسم سموه المقاومة الشعبية المسلحة. الليلة خطاب ياسر العطا بيجي بيتكلم عن نفس هذا الجسم المسلح، المقاومة الشعبية المسلحة، يكون لجان على مستوى المحليات والولايات، وهذه اللجان هي لجان برلمانية. حتى المستوى القومي يكون في برلمان قومي للمقاومة الشعبية، هو سحب كلمة مسلحة للمقاومة الشعبية، لكن هي نفس المقاومة الشعبية المسلحة. والغريب في الفكرة هو بيفتكر إنه دي الحكومة المدنية، إنه المقاومة الشعبية دي بعد تكون البرلمان القومي تمشي تقعد مع البرهان ونايبه وتقدم له كشف بالوزراء الدايرين انه مجلس الوزراء. كده اول حاجه خلينا نقف ذاته في الشكل المفترض. طبعا ده حلم، لكن كده نمشي معاه في الحلم بتاعه ده. يعني تخيل عمليه ديمقراطيه ما يكون فيها انتخابات، يقعدوا بس ناس اللجان بتاعت المقاومه المسلحه ديل ويختاروا نواب من عندهم عشان يشكلوا برلمانات. طيب شكل البرلمان ده حيبقى شنو؟ يعني تخيل برلمان الناس اللي حيقعدوا حيقولوا نحن دايرين، ايوه خلاص نحن دايرين 100 بتاع كلاش، امهر الاخوان في الكلاشات في ضرب الكلاش ده اللي يقفوا لنا بجاي 100، خلاص طق طق طلعوا 100. دايرين 50 ضارب جرانوف يقفوا بجاي، 50 ضارب ار بي جي، ودايرين قناصين، ودايرين طواقم بتاعت مدفعيه. خلاص يا جماعه العدد ده 400، ده البرلمان القومي. نمشي بعد ذاك نمشي نقعد مع البرهان عشان نجيب رئيس مجلس الوزراء اللي هو في الغالب يكون مثلا امير كتيبه جهاديه ولا كده عشان يجي رئيس وزراء. وده طبعا تصور، يعني ده خطاب استغفالي وخطاب استهبالي. الغرض الاساسي منه دغدغه مشاعر الناس المنتمين للمقاومه اللي هم الجسم سموه المقاومه الشعبيه، دغدغه لمشاعرهم انه والله بعدين حتكون عندكم مكافأة سياسية، اتواصلوا لكن بعدين حيكون عندكم مكافأة سياسية، حنمسككم البرلمان وحكومة البلد دي وانتوا ذاتكم الحكومة المدنية. هم مدنيين كيف؟ اذا انت الان سلحتم وجيشتم وبقوا ميليشيات تابع عليك كويس، وتقاتل معاك وتقاتل معاهم باسم التنظيم وباسم الحركة الإسلامية وباسم استعادة الحكم الإسلامي في السودان أو الحكم الإسلامي في السودان. يا إخوة نحن قاعدين نقول دائما في منابرنا الوعي كويس، وحق الشعب السوداني يكون واعي ويعرف بوضوح
إنه المجموعات اللي بينتمي لها ياسر خارجيات هي الهدف الأساسي من إشعال الحرب دي كلها، عودة الإسلاميين مرة أخرى للحكم المفقود. عشان كده هم من البداية وعبر سيطرتهم على الذراع العسكري والجيش وكده، يعني كانوا بيماطلوا في تسليم الحكم للمدنيين في الآجال الزمنية المتفق عليها، وختموها بانقلاب 25 أكتوبر على أساس إنه وبعد انقلاب 25 أكتوبر اللي فك الخناق على الإسلاميين من قضية إزالة التمكين وإرجاع المفصولين لوظائفهم وإتاحة الفرصة لهم للحركة والتحرك وإقامة المؤتمرات والمناشط واللقاءات ودخول أجهزة الإعلام مرة أخرى. لما جاء الاتفاق الإطاري شعروا بالخطورة، لأنه الاتفاق الإطاري حيرجع الحرية والتغيير مرة أخرى وحيرجع الحكم المدني الدولة المدنية مرة أخرى، والمرة دي أشد قوة، لأنه الورش اللي كانت في قاعة الصداقة ورشة إزالة التمكين اتحدثت عن إحكام شديد لعملية إزالة التمكين وفق أسس جديدة وصلاحيات جديدة، وده يخيف الإسلاميين. والأخطر من كده اللجنة الورشة بتاعت إعادة بناء ورشة العمل العسكري أو إعادة بناء المؤسسة العسكرية والدمج وخلافه، الورشة دي تحدثت بوضوح عن إزالة التمكين داخل المؤسسة العسكرية، وده يخيف الإسلاميين لأنه ده الزراع الوحيد المتبقي الآن اللي بيحلموا إنه ممكن يعودوا إلى الحكم عن طريقه. عشان كده سارعوا. والحاجة المخيفة الثالثة واللي أزعجتهم جدا هو انعطاف قوات الدعم السريع وإعلانها إنها هي داعمة للتحول المدني الديمقراطي في السودان، وده زراع عسكري وده جسم عسكري كبير جدا. فقرروا طوال إشعال الحرب في السودان للقضاء على الدعم العسكري عشان تاني ما يكون في أي مهدد للعودة مرة أخرى في قضية الحكم وكده. السيناريو ده أي زول عارف، هم ذاتهم الآن ما ناكرين هذا السيناريو، أي زول عارفه. ولما بدت الحرب دي في البداية كان نكروا قالوا والله الإسلاميين ما عندها بهم علاقة، لكن اليوم في كل الساحات بتلقى المجاهدين كويس ورموز الإسلاميين هم القايدين العمليات، وعضويتهم زي ما قالوا عديل إنه أولادنا هم اللي بيقاتلوا الآن، وأولادنا هم اللي بيستحقوا العملية السياسية اللي قدام. لذلك احنا بنقول لياسر خارجيات واللي دار يطبق ديمقراطية الحديد والنار، بنقول له انه احلامك دي ما بتتحقق، لانه الشعب السوداني الان بقى واعي. والشعب السوداني اللي انت بتفتكر انه فوضك بنقول لك انه ما فوضك. الشعب السوداني ده الان 8 مليون لاجئ و24 مليون نازح داخل السودان، انت لقيته وين عشان يفوضك؟ وين الاستفتاء التم عشان الشعب السوداني فوضك به وقال لك نحن ما دايرين سلام؟ والعجيب في نفس التسجيل بيقول والله مصر الشقيقة ما بتحل لكم، من برجدنا ما بحل لكم، الأمم المتحدة، يعني العالم ده كله ما بحل لكم. ما بحل منو؟ الشعب السوداني، لأنه دي المنابر اللي قاعد تطالب بتفاوض، تطالب بسلام، والسلام ده من مصلحة الشعب السوداني وليس من مصلحة أي جهة أخرى. وإنت عجزت عسكريا الآن، إنت عاجز بنفسك. إنت اعترفت إنه ولايات في دارفور وولاية الجزيرة وجزء كبير من الخرطوم وكردفان وسنار محاصرة والقضارف فيها مناوشات في الفاو محاصرة. انت الآن عسكريا انت فشلت تماما، والدليل على انك انت فشلت، انت الليلة بتخاطب مجموعات غير عسكرية سلحتها وانت عارفها مجموعات تنظيمية عشان تقاتل معك. طيب الميليشيات دي شكلها كيف؟ ما دي ميليشيات ذاتها، الناس اللي بتخاطبهم دول هم عبارة عن ميليشيات. فالخطاب المع عقلاني اللي قاعد يسوقه ياسر خارجيات بيعبر بوضوح عن الأزمة الكبيرة جدا داخل الإسلاميين، سواء كان في زراعهم العسكري ولا زراعهم المدني. ولسه نحن بنكرر إنه النازل حيسوقوا البلد دي لمزيد من الدمار، لمزيد من التخريب، في سبيل إنهم يجوا راجعين مرة أخرى للسلطة. فحق الشعب السوداني والقوى السياسية تتوحد وتتكاتف لإزالة
هذا الوباء الظلامي وإعادة الأمن والاستقرار.